طيب انت شو صاير معك يعني؟ ما انا الي 10 دقايق ناطرك. okay حبيبي، قد ايه بدك وقت؟ قد ايه بدك وقت لتوصل؟ بنطرك. يلا يلا بناخذ لنا شي فنجان قهوة. لا okay ناطرك ناطرك انا okay بنفس المحل. عباس. يلا bye. نعيم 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 نعيم. هو ما هو هو ما هو. ليش هالصفة هيدي يا زلمة؟ حلاوة. معقول؟ لحالك؟ ايه اقعد اقعد يا حبيبي. انا استشبهت بالصوت، قد هالصوت بعرفه يا زلمة. كيفك؟ ابو النعم حبيبي، شو مغير ولو؟ ادعي لصاحبك بالسعادة بتخسر. وينك ليه؟ شعراتك وين؟ اعطيتك اياهم. ضعفان، مغير كثير. وانت ضعفان يا حبيبي عباس. انا مسافر كل وقت. ما انت ما كنت مع 10 خبر؟ سنين؟ ايه قد ايه؟ 10 11 سنة؟ ايه انا بال 2000 2001. 11 سنة تقريبا. لا حسوا لخبر، ما اقول وين رايح وين جاي يا زلمة. بتصدق ما بتصدق، كل مرة بقول بدي دلفن لك اسال عنك وهيك، بس حبيبي بتروح معنا قد ما هونيك بنضلنا مشغولين. ماشي الحال الحمد لله. وين رحت وين؟ برازيل برازيل كل وقت انا. على البرازيل؟ ايه احلى احلى بلد برازيل يا عباس. لك عشو مفحوط فيها هالقد؟ على راسي وعيني منيحة، بس انه هالقد؟ برازيل بجنن برازيل. لك شو البرازيل تحكي لي بالبرازيل؟ رجال بيلعبوا football والنسوان فلتانه، شو اخذك على البرازيل؟ بس انا مرتي برازيليه يا عباس. اه والله؟ ولي شو هالعلقه؟ مع اي فريق بتلعب؟ كلمني. لك لحظة، ساو باولو قوي منيح، او هذا شو اسمه سانتوس. هل عني خلص خلص حبيبي.